ليبانيز اندبندنت فيلم فيستيفال بعود مجددا إلى بيروت عاصمة الثقافة والفنون مع المخرج غوتيه رعد مطلع الشهر القادم بعد ما كان تم تنظيمه بعدة دول ومنهم فرنسا. أفلام محلية وعالمية رح يتم عرضها ولجنة التحكيم رح تتضمن أعضاء من لبنان وأعضاء دوليين أيضا. الدعوة بتنطلق من هالبلاتو لكل الشباب لحتى يكونوا عم ينضموا لهالحدث الثقافي الفني المميز من عنوانه لمضمونه والمواضيع الاجتماعية والإنسانية المطروحة. خلال 3 أيام رح يتم خلال التبادل الثقافي السينمائي ما بين الأعمال اللبنانية والعالمية. عن هالحدث بيسرني استضيف المخرج اللبناني غوتيه رعد. ألف مبروك أول شيء المهرجان اللبناني للأفلام المستقلة النسخة 2022 صح. وهي بلبنان النسخة السادسة. صح. غوتيه أول شيء هيك بداية بحب أفهم منك شو بتعني بكلمة الأفلام المستقلة؟ مستقلة، أفلام المستقلة هي يمكن شيء جديد على المجتمع اللبناني، بس نحن صرنا كم سنة عم نحاول نشرح شو يعني الأفلام المستقلة. أفلام المستقلة هي الأفلام يلي مستقلة بالفكر تبعها، أفلام مستقلة يمكن بالتمويل تبعها، والأفلام المستقلة من كل النواحي، يعني السكريبت، الإخراج، الإنتاج، هيدي هي الأفلام المستقلة. ثورة إذا بدك بعالم السينما، ما هي كانت ثورة فكرية وتكنيكية كمان. صح يعني. صح، هي بلشت وقتها هوليوود كانت هي المونوبول على كل شيء، فالعالم يلي ما يروحوا على هوليوود أو ما يقدروا يوصلوا على هوليوود أو يمكن تفكيرهم ما كان مثل تفكير هوليوود، هن يلي بلشت السينما الاندبندنت بلشت من هونيك. وحتى نتفليكس يلي هلأ كلنا من كل العالم تعرف نتفليكس هو بلش ردا على هيدا المونوبول تبع هوليوود يلي هن بلشوا مستقلين، بس هلا يمكن صاروا كمان شوي اقل مستقلين من ما كانوا بالاول، لان هلا اكيد وقت تفوت المصاري. بس حتى هوليوود طلعت بفتره من الفترات من القوانين اللي كانت مكبلتها، يعني غيرت بالمواضيع، فوتت ناس سود على الافلام، كان ممنوع، ما كانوا يعملوا لهم قيمه، كان في كثير عنصريه. صح. عطتهم بطولات، يعني كانت تجيب الاسود لتفرجيه انه عبد او خادم، بعدين عملت بطولات مع السود مثلا. صح. حكت عن المثلية الجنسية وقت اللي كان تابو ما حدا بيحكي فيه، يعني حتى هوليوود في وقت من الأوقات عملت على حالها ثورة. صح. لحتى ترجع تكون بتكون إذا بدك معاصرة للمواضيع المطروحة اجتماعيا، ما فيك بقى تسكت عنها وبالمجتمع موجودة. هيدي هي لأن هي السينما هي شو هي ريفلكشن، هي نقل ريفلكشن تعكس المجتمع اللي أنت عايش فيه. صح. فعلى طول لازم تكون السينما تتماشى مع هلا شو عم بيصير. هلا اكيد بضل في الفيلم الهيستوريكال يعني التاريخي، الفيلم الوثائقي، هول غير اشياء، بس على طول بعتقد السينما بحاله تطور على ذاتها. نعم. انت ليش هيك لفتتك يعني هيدي المواضيع؟ ليش الاندبندنت هالكلمه بالذات فتشت عليها، او انت فيك ثوره من جوا؟ على شو بدك تتمرد؟ جورج هلا من جوا كلنا ثوار، كلنا بحي الله شيء بحياتنا، كلنا على طول منثور على شيء معين. بتخبي القهر وبتطمره بقلبها، وفي ناس بتعبر عنه. صح في هيدا الفرق بين شخص وثاني. صح هيدي كل شخص نحن فينا غير عن ثاني شخص. هلا انا ليه بلشنا بهيدي الكلمه، وليه هيدي الكلمه باساس التايتل تبع الفستيفال؟ نعم. وقت بلشنا للفستيفال ما كان في شيء اسمه اندبندنت بلبنان، كنا بس عم نلاقي انه يا في هالشيء اللي عم ينطرح، يا البقاوي منهم يمكن منهم ممثلين يعني حتى الجيل الجديد كله ما كان كتير ممثل بالمهرجانات، وما كان عم بينعمل له عم بينعطى له الاكسبوجر اللي هو لازم ينعطى. ونحن ما ننسى انه على طول هيدا الجيل، يعني الجيل الجديد، انا وقت اقول الجيل الجديد بقول يعني المخرجين اللي صار لهم 10 سنين عم بيشتغلوا بالدومين حتى 20 سنه، هول العالم ما انعطاهم عن جد، ما تضوى على افلامهم. يعني كان حدا يعمل فيلم بلبنان ما نسمع فيه. تقبلوا افلام لمتخرجين جدد حديثي التخرج؟ يس، بس نحن فاصلين هيدي السنه بين الكاتيجوري، يعني في مثلا بالافلام القصيره اللبنانيه في كاتيجوري افلام قصيره لبنانيه مستقله، يعني لعالم بيشتغلوا يمكن برا، ويمكن العالم بيشتغلوا بالدومين كمان وعم بيعملوا افلامهم، ومقابلها في الكاتيجوري تبع الستودنتس يلي هن نحن اكيد بدنا نضوي كمان على هيدا على اشغال الستودنتس. ولاحظنا انه
هالستودنتس يلي قطعوا معنا مثلا باول ثاني ثالث سنه رجعوا صاروا يعني خلصوا الدبلوم تبعهم تخرجوا وهلا قدموا ترشيح جديد. هيدي هي، فهيدا شيء شيء حلو كمان، بيعطي امل، يعني بين ثمار تشجيعكم لهم. صح بيعطي امل للكل، وبيفرجينا انه لا في هيدي الموجه الاندبندنت بلبنان حتى بالسينما وبالاوديو فيزيوال يعني مش بلشت، صرنا بعتقد قاطعين كذا سنه فيها. رح نحكي اكيد عن المواضيع، حضر حالك. حاضر. بس هل اختيار الافلام بمهرجان عم بينعرض بلبنان غير اختيار الافلام لمهرجان بينعرض مثلا بفرنسا او بامريكا؟ بعتقد هول البلدين اللي انت قدمت فيهم. هلا جورج هيدا اكيد سؤال بعتقد جوابه فيه بديهي. هلا مثل ما كنا عم نقول بالاول، لان كل سينما بتعبر. بتحترموا ثقافات الدول اللي عم تعرضوا فيها؟ اكيد بنحترم ثقافات كل دوله، بس نحن اهم شيء مثل ما قلنا بالاول انه السينما هي بتعبر عن مجتمع. نعم. فانا يمكن اوقات بالتيم اوقات افلام مش لانها جريئه، او يمكن اوقات تحكي عن يمكن موضوع اجتماعي نحن بلبنان يمكن بعد ما عنا منه كتير. نعم. او بعد ما عنا اياه، فنحن هول الافلام يمكن ما بناخدها، يعني مش بس يمكن جرأة الافلام او حتى مواضيع اجتماعيه تكون عاديه نحن ما عنا اياها، ما عايشينها، ما بناخدها. ليه؟ لان الافلام اللي بنعرضها بلبنان لازم تعبر عن جد عن يمكن الواقع اللبناني. صح. بس اللبناني اما كمان محيط لبنان. اكيد محيط لبنان، واكيد الانترناشونال، لان عندنا كاتيجوري كمان انترناشونال. ونحن على طول بيجي مثلا كويتيه، عراقيه، سعوديه، في تلاميذ هيك او مخرجين محترفين صح بحبوا يقدموا معكم. ايه، هيدي السنه عم نعرض مثلا، بعطي اكزامبل، عم نعرض اتس بيوتيفول داي لنيفين شلبي، يلي هي من هلا اكبر مخرجين بمصر. نعم. وممثل بالفيلم اتس بيج فيلم، ممثل بالفيلم يعني نجوم هلا ما رح عدهم هلا. بس تونس، المغرب، الجزائر عندهم اتصال معكم بالمهرجان؟ مغرب عندنا افلام كثير حلوه قصيره. كثير افلام مغرب. صح عندنا افلام كثير حلوه. تونس هيدي السنه ما عندنا، كان عندنا قبل. عندنا السعوديه، عندنا الكويت، عندنا الامارات، عندنا البحرين، عندنا سوريا، عندنا الاردن، عندنا فلسطين، عندنا في مجموعه كبيره. صح. يعني هلا بدي اسالك عن المواضيع. ما رح تقدر تحصي كل المواضيع، بس اللي بتشبه مجتمعاتنا ويمكن الامن العام بتشبه مجتمعاتنا بس ما يقبل عليها. كله بيمرق على الرقابه، كله بتكون اذونات فيه، ولا هيك افلام لا مهرجانات دوليه لا؟ هلا نحن وهيدي بقولها انا على طول، ما عندنا ولا اي مشكل مع الرقابه. نعم. بالعكس نحن بننطلق من يعني نحن بنفضل يكون عندنا حدا يمكن حدنا يلي هو مكتب الرقابه من ما يكون موجود بالمره. بس بالبدايه انتم عم تعملوا رقابه ذاتيه بالاول، عم تعملوا سelection. نحن بنعمل سelection بس ما بنعمل رقابه ذاتيه. ما بتعمل رقابه ابدا. لهيك بدك تضلك ماشي على التيتر تبعكم. صح. يعني هيدي هي تكون عم تعكس المعنى التيتر تبعك. هيدي هي صح. نحن ولا مره بنعمل رقابه ذاتيه، بالعكس نحن بنشوف عن شو عم بيحكوا. مثلا هلا هيدي السنه بهيدي الافلام عم بحكي عن اللبنانيه، اكيد برا عندنا غير مواضيع، بس بلبنان اكثريه الافلام يلي حضرناها بتحكي عن الكونسيكونسز تبع يلي صار معنا اخر سنتين. يعني حسينا انه لهلا هيدي السنه حتى العالم المخرجين ما طلعوا بعد، ما طلعوا هلا تبلشوا قدروا يحكوا. يعني قبل وقت 2019 2020 حتى 2021 ما حسينا انه هالافلام عن جد بيعبروا عن حاله هالمجتمع. بس بعد سنتين جوتيه قد ايه رح يضل لها تاثير عالميا؟ لانه اللي عملوا افلام وهن معدودين على اصابع اليد ما ضل مهرجان ما اخذوا فيه جايزه، لانه كان بعدها طازه، عرفت؟ كانت بعدها كثير القصه قويه ومأثره بكل العالم. هلا ما بعرف قد ايه رح ياخذوا سكسي.
هلا الحلو فيهم انه هلا حتى بلشوا يحكوا، وهلا حتى يمكن افلام بلشت تطلع شوي من بس يلي صار، اكيد الفجعه يلي صارت ببيروت، بس هلا بلشنا نشوف التعديات، يعني الكونسيكونسز، النتائج تبع هيدا الانفجار يلي صار نعم. بأربعة اب. هيدا الشيء الحلو انه بعد سنه هالعالم كيف عاشت، بعد سنه ونص العالم يلي يمكن ما بتفكر الا تفل بس ما عم تقدر تفل، العالم يلي نفسيا بعدها لحديت هلا متاثره وما عم تقدر تطلع من الحاله اللي عاشتها. في افلام تصورت دغري بالجمعه يلي صار فيها الانفجار. عندهم المشاهد تبعها ايه وضمنوها هلا ضمنوها. بالموفيز اللي عم صح بترشحوا عليه. صح. طيب هيدا على صعيد لبنان، غير لبنان شو اجاكم مواضيع مم. هيك بتهم مجتمعاتهم ومثل اطلقوا صرخه من خلال الموفي؟ صح. هلا على طول هيدي السنه ما بعرف ليه بس بعتقد هيدا شيء عالمي، المواضيع الديبرشن، يمكن مواضيع الوحده، المواضيع ليه؟ لان قعدنا يمكن سنه سنتين بالبيوت كلنا، قعدوا العالم بالبيت. هيدي حاله عالميه صارت، فطلع كتير افلام عن عالم ما كانوا معودين ابدا يقعدوا لحالهم، انجبروا يقعدوا لحالهم، عن مشاكل نفسيه عالجوها او عم بيعالجوها. كتير عم نحكي عن يمكن العلاقات، بس وقت اقول علاقات بحكي ان جنرال علاقات، يعني فيها تكون بين عائله، فيها تكون بين كابل، فيها تكون بين اصدقاء. قد ايه تاثير يلي صار معنا كورونا يلي بخصوصي بلبنان وبرات لبنان على طبيعه علاقاتنا، وكيف صرنا نشوف الحياه بمنظار جديد يمكن. وهيدا الشيء بعتقد رح نشوفه اكثر واكثر، انه تاثرنا كثير باللي صار وتغير او حتى منظورنا للحياه. في مواضيع جريئه انطرحت مثل اللي انطرحت بمهرجان فرنسا؟ ايه في مواضيع جريئه. نحن بالعكس اذا كان فيلم بيتبع الكرايتيريا تبعنا، يعني تقنيا منيح، السكريبت تبعه منيح، نحن بس بحب كمان نوضح هذا الشيء، مش لان يمكن فيلم اوقات بيطرح موضوع شوي جريء لمجتمعنا، نحن نحكي عن الموضوع مش المشاهد. ايه لا، نحن بالعكس نحن وقت بنحضر الكل نفس الشيء، يعني حتى اذا انا في موضوع يمكن بتاثر فيه او ما بتاثر فيه، هيدا الشيء هيدا رايي الشخصي بتركه على جنب. صح. وهيدا اللي بنطلبه من العالم يلي بتحضر الافلام، ان كان لان بيوصلنا كثير افلام من كل المواضيع، فنحن لازم نكون عن جد متقبلين ومتفاهمين لكل شيء، حتى يعني ما يصير في حساسيات حتى انا وعم بحضر فيلم. الجيل اللي قبلنا كان بس يشوف الموفي دغري يروح فكره انه شو عم بيجربوا يروجوا من وراء هالفيلم. ويمكن هلا بعد فيه بعض الشبيبه بتفكر بهالطريقه، انه هالفيلم هالموضوع ما بيفكروا مثل الطريقه اللي انت عم تفكر فيها، انت عم تقول بشيل رايي الشخصي على جنب وبحضر الموفي على اساس قصه وعلى اساس تقنياته التصويريه والاديتنج وكل هالقصص. هلا قد ايه بدنا لحتى نوصل لهي المرحله اللي انت عم تحكي عنها، لحتى يصير في جيل عن جد مش كل شيء بيعمل له فايل، بيخلق له مشكله، بيخلق له عله؟ هلا جورج، انا يمكن رح اقولها، بتعرفني انا بحكي هيك بصراحه، انا وقت احضر فيلم ويعمل لي ازمه هيدا الفيلم، انا لازم اسال حالي ليه هيدا الفيلم عمل لي ازمه، يعني قبل كل شيء. يعني انا اذا بحضر فيلم وبيستفزني هيدا الفيلم، يمكن الفيلم وصل لغايته، بس انا لازم اسال حالي ليه استفزني هيدا الفيلم، لان اذا ما عندي ريزيستنس على هيدا الموضوع ما حيستفزني الفيلم. هلا الثقافه البصريه يلي باوروبا صار لهم سنين عم بيشتغلوا لها، هلا بلشوا يشوفوها. نحن ما عندنا ثقافه بصريه، وحتى صرنا عم نسال سؤال قد ايه بعد الكرايسيس يلي هلا عم بتصير، قد ايه عن جد، وهيدي يعني مالوريزمون مع انفورشنتلي انه يمكن مستوى التعليم بلبنان كله يمكن عم بينزل شوي من مستوى، بس ما بعرف. انت درست بمونبلييه وباري. لازم بعتقد نعود العالم على هيدي الثقافه البصريه، يعني انا كل ما شفت اكثر، كل ما تعلمت اكثر، كل ما كان في اشياء افكار جديده يمكن فكر فيها يمكن لا. وهلا انا كمان بنقول نحن انه وقت نحضر فيلم ما بقى هلا عم نروج لولا شيء، لان انا اذا على بفتح تليفوني وبدي احضر اللي بدي احضره بتشوف كل شيء 100%، كل شيء. فنحن عم نطلع شوي عم بنقولها بالمهرجان انه نحن هون ما بنروج لولا شيء. الآراء اللي بينطرحوا بقلب كل فيلم، هودي الآراء ما بيعبروا عن آراء المهرجان،
لا هيدا الفكر بيعبر عن آراء، عن رأي صاحبه صاحب المخرج والكاتب اللي والكاتب. كتب هالسيناريو. هيدي هي. فنحن كمهرجان نحن علينا انه نحترم الكل، نعطي الفرصة للكل اذا كانوا بيستحقوها لهيدي الفرصة اكيد. بالنسبة لنا يعني اذا فيلم يمكن حتى لو بيطرح موضوع جريء بس الفيلم ابدا تكنيكلي منه منيح، تقنيا منه منيح، نحن ما بنعرضه لان لازم يكون يعني في عنده مستوى اقل صح. له افريج هيدي هي صح. يعني للعرض خارج عرض. هيدي هي. جوتيه بتتصور انه الدراسه لمخرج النظريات الكورات اللي بتاخذون هونيك مختلفه عن لبنان، مع انه لبنان كثير متطور بجامعاته الخاصه خصوصا بالاوديو فيزيوال وبالسينما. او اللي بيروحوا يدرسوا بامريكا. يعني انتم بتتعلموا كمان نظريات خلتك يعني باني شخصيتك المهنيه على هالمبادئ. بعتقد في اختلاف، حتى لو يمكن تاريخ السينما هو ذاته في انفتاح اكبر، في تقبل اكثر لكل شيء. يعني هي ماده السينما برا يمكن تدرس كماده كيف هون بندرس الفيزيك، الشيمي، الساينس، كل هول يعني تدرس كماده بعيده عن الرقابه، بعيده عن انا شو بفكر، انا شو رايي بهيدا الموضوع. يعني يمكن اوقات كنا يحضرونا افلام يمكن ضد الدين، مع الدين، انه بيحضروك اياها كماده، يعني مش حتى انت يقنعوك بشيء او انت تقتنع بشيء، لا هو كماده، كتصوير، كهيدا شو اثر. مش محصن تجاه هاي المواضيع ممكن يعني تتبناها اذا منك ملتزم ايمانيا مثلا وشفت شيء ضد الايمان، فانت اوتوماتيكلي رح تروح لعنده. يعني ما بعتقد يعني بعتقد بدها اكثر من فيلم حتى اوصل لانا اتاثر. يعني هو بعتقد عم نعطي خصوصي هلا بهيدي يعني بال 2022 يعني ما بقى في يعني هيدا المحل الوحيد اللي انا معقول احضر فيه هيدا الفيلم. مثلا لا عم نحكي عن فيلم يمكن بينتقد الدين، حيالله صار دين متوفر على اليوتيوب وعلى موبايلك، يعني حتى على الانستغرام، على التيك توك، على الفيسبوك، واحد صار فينا نقول اللي بدنا اياه، صار حدا بيقول بدنا اياه. يعني يمكن انا عم بروح للمواضيع اللي شوي كبيره مثلا مثل الديانه، بس اذا بحيالله شيء يمكن نحن بنتاثر بفيسبوك شو بيقلنا، يمكن جارنا شو كاتب على الفيسبوك وروح بعمل معه مشكل. فهول الاشياء هول لازم كمان يعني نطرح هيدا السؤال، انه قد ايه هيدا الشيء بدي اتركه ياثر علي. بس بكل يعني شيء انا برايي اصلا لازم يكون الولد من وراء اهله، هيدي هي محصن من صغرته، حتى شو ما شاف على كبر ما يتعكل شيء. وخصوصي هلا يعني جورج، لأن بدك اهل مثقفين يقدروا يوعوا 100% على هيدي التربيه. 100%. الصعوبات اللي عم بتواجه المخرجين هلا بدهم بلبنان بالاخص، كانوا يدفعوا بالدولار فرضا بكثير سهوله، هلا صار كثير صعب. هل اجاكم هيك تذمر او شكوى كومبلينينج انه كان في صعوبات نصور الفيلم ننتجه ندفع للي عمعنا، او توجهوا مثلا للشغل التطوعي اكثر؟ وقد ايه بيأثر على الكواليتي؟ ايه هلا كواليتي الافلام لحديت هلا بعدها محافظه على نفس النوعيه. حلو. هلا السنه الجايه يمكن نتاثر اكثر. هيدي هي يعني اذا افلسنا اكثر اذا صار الدولار ب 100,000 ما بنعرف يمكن بس بيقدروا يأمنوا سبونسر على فكره. بعد في حدا عم بيعطيهم قليل كثير يعني صحيح انه هلا خصوصي الطلاب، خصوصي العالم يلي ما عندها شغل يمكن بعد ثابت، كثير عم بيلاقوا يمكن صعوبات بالافلامهم. بس انتوا كمهرجان، نحن كمهرجان يعني عيب واحد يحكي جورج، بس لنحن لان كلنا بنشتغل تطوعيا من اول ما بلش المهرجان، وكلنا بنحط من جيبتنا بس ما بيجيكم من منظمات او لا، المنظمات ما بتعطي مصاري، المنظمات بتعطي لمهرجانات سينمائيه ما بتعطي لا لان خصوصي هلا المنظمات حتى هن حدنا مثلا بذكر امبريس SIDC وحمايه، هن حدنا حتى يجوا يوعوا معنا. يعني هن عم بيستفيدوا من المهرجان اكثر ما عم بيفيدوا ماديا. ما في افاده ماديه، ما في افاده ماديه، هيدي اكيد. يعني بس سبورت معنوي، وسبورت بيجي بيكمل رسالتنا. نحن هدفنا كمان نوعي، يعني نحن وقت نطرح افلام ونعطي مساحه للحكي وللاسئله، هيدي معناتها نحن
يعني هدفنا كمان التوعيه. مشان هيك مثلا امبريس اللي هي المنظمه اللي تعنى بالمنتل هيلث، بالصحه النفسيه، حيكونوا معنا وحيوعوا العالم، رح يحكوا مع العالم. فكرة عندهم نشاطات كتير بلبنان. صح صح. SIDC نفس الشيء. على اي اساس هن بيوعوا؟ كيف باي طريقه؟ هلا هن اكيد عندهم اكسبرتس، عندهم عالم متخصصين بكل مجال. هن هول العالم حيكونوا معنا بعد الافلام يلي مثلا تعنى بالصحه النفسيه، رح يكونوا هونيك ورح يحكوا، رح يسالوا المخرج مثلا انت ليه عملت هيك؟ صحيح انت عملت هيك ليه؟ مقابلات بابليك قدام الجمهور، قدام الكل. صح أوكي. صح. وحتى من الجمهور اذا حدا عنده سؤال لهم، هن رح يكونوا متواجدين معنا. بصير في حلقات حوار يعني أكيد. مناقشه أكيد. بالمواضيع. اكيد. مشان هيك نحن كثير بنحب، حتى لو اكيد ما في افاده ماديه من الموضوع، بس بنحب حضورهم معنا حتى نجي نعطي بعد هيك نزيد شيء على بس عروض الافلام، لان نحن همنا مش بس نعرض افلام، همنا نعرض الفيلم، نحكي عنه، نلتقى ببعض، نعرف العالم على بعضها، لان بدوميننا كثير ضروري العالم تتعرف على بعضها كمان. يعني اذا بصير في تبادل خبرات. هذا السؤال صح. اللي كنت رح اسالك اياه بعد شوي. لجنه التحكيم هي دوليه ولبنانيه. صح. بتذكر اسماء؟ يلا بنذكرهم. يلا. عندنا المخرجة اللبنانية ليال راشحة، عندنا الممثل اللبناني طلال جردي، عندنا المخرج المقيم بدبي بس اصله لبناني اللي هلا عامل يوسف كاظم فياض اللي هو كمان انفلونسر. عندنا ميوزك بروديوسر رامي الشافعي، عندنا الكسندرا سيكوت ليفيك اللي هي كنديه جورناليست، صحفيه بتشتغل بالبي بي سي، جايه على المهرجان. عندنا شادي ريشا، يلي شادي ريشا معنا من الهوست والممثل اللي معنا من اول سنه. عندنا كمان دينيتا ويليامز تريج اللي جاي من برا. عندنا كمان المغني محمد عطيه يلي بعتقد كلنا بنعرفه طبعا. لان بدنا نحكي كثير عن اهميه الميوزك كمان بالافلام. عندنا الصحفيه والمقدمه ليندا تميم يلي هي مقدمه بفيرجن راديو صديقه، وكمان جايه على المهرجان، بتوصل قبل بيومين. وعندنا قررنا هيدي السنه ناخذ شخصين يلي هن نور المجبر ورامي عيدموني يلي هن كانوا مقدمين على لف مرتين ثلاثه قبل من زمان وربحانين جوائز. نعم. فحسينا انه هيدي السنه نحن بدنا نعيط لهم، نقول لهم تعوا كونوا هالمره من ثاني من ميله الجوري. ليه؟ لان حلو كمان يكون بالجوري ممبرز في عالم قراب بالعمر وبالخبرات للفيلم ميكرز. علي لانه كنت بدي اسالك ليش ما بيكون في ميوزيشن موسيقار كبير، اسم كبير يعني. بعدين انت جاوبت لوحدك انه بتكون حدا يكون في تقارب بالعمر، يعني صح. عمره شبابي وقريب من المواضيع كمان اللي عم تنطرح، بيتفهمها، غير ما يكون مثلا ملحن كبير وكبير بالعمر كمان يمكن تفرق معه نظرته صح. هيدا كتير شيء بيأثر. وبعتقد شيء اساسي انه نحن كمان كمهرجان نبلش هيك نسلط الضوء على، حتى بالجوري ممبر نسلط الضوء على عالم يمكن شباب، على عالم تعذبوا تيعملوا افلامهم بس وصلوا، على عالم يمكن. مين بيختار الافلام جوتيه؟ هلا نحن تيم، يعني في فريق معي، نحن بيوصلنا الافلام عبر بلاتفورم اللي هي filmfreeway.com، ونحن بنستقبل افلام تقريبا 10 اشهر بالسنه. اوف، يعني بتحضر الافات الافلام. صح. في مجال 10 اشهر. صح. عندنا افلام يعني عم بيوصلنا كتير افلام. بس جورج انا بحب اقول كمان شغله، انه هيدي السنه كل الافلام اللبنانيه القصيره اللي عم نعرضها بالمهرجان هيدي اول مره بتنعرض. يعني هيدا صار شرط اساسي نحن حتى العالم يحضروا يقدروا ما يكون معروض قبل، لان بدنا نزيد هيك رونق على مهرجاننا، انه انا بجي بقول لكم انه هالافلام منا معروضه قبل ويمكن ما تنعرض بعدين ولا محل. فهيدا كمان شيء حلو انه نعمل اكسبشن بلبنان، انه يكون في محل واحد بس عم ينعرض. بتوزعوا الافلام على بعض؟ يعني مثلا جوتيه بدي احضر هول هالشهر، فلان بده يحضر هول. هلا انا كموقعي ما بحضر، لان ما لازم اعمل انفلونس على الفريق تبعي، فانا على طول انا بحضر بالاخر بس اتاكد انه بعد ما توصلني اخر سيلكشن بيوصلوا لنهائيات. صح. يعني في الارتستيك دايركتور، المخرجه الفنيه تبع المهرجان اللي هي باميلا نصور، هي مخرجه مستقله وكمان اكاديميك، يعني بتعلم بالجامعات بلبنان. هي المخرجه الفنيه، هي المسؤوله عن
اول اختيارات. في التيم كله اللي هو معنا، كلنا تقريبا نحن 10 اشخاص، كله عن جد بيشتغل تطوعي. بيحضروا يعني بيقسموا الافلام مع بعضهم، والفيلم بيقطع مرتين على مره على شخصين. ليه؟ حتى اذا شخص كمان، مع انه نحن هيدي بنقول لهم اياها، انت اذا حضرت فيلم ويمكن ما عجبك الموضوع، بليز، الموضوع مش هو الكرايتيريا الوحيده، اللي اطلع على غير شيء. فنحن لهيدا السبب، مع انه كلهم بيعرفوا، بنقطع شخصين على الفيلم، حتى اذا في تفاوت كبير بالتقييم تبع الفيلم، هون بنسأل حالنا السؤال، لأن عادة مش مفروض يكون في كتير تفاوت بتقييم فيلم واحد. فهون نسأل حالنا السؤال، مش هيك على كل فيلم بيقطع على طول شخصين؟ أنا بالآخر بيوصل دوري بالمساحة الفنية، حتى يمكن تختلفوا شي مرة انه واحد يقول ايه واحد يقول لا ايه بنختلف كتير. هلا بنختلف بس باحترام. بنختلف خصوصي، وهون بنرجع للمواضيع يلي تطرح بالمهرجان، انه اوقات كثير بنختلف وجهات النظر. يمكن مواضيع نحن ما بنحب نسلط الضوء عليها، بس هون بنقول طب ما اذا ما عرضناه لهيدا الموضوع، او يمكن موضوع متاخدينه بيمكن بمنظار معين نحن يمكن ما بنوافق معه، صح. بس هون نحن بنقول انه لازم نعرضه لهيدا الموضوع تنحكي عنه للموضوع. فهيدا على طول بنختلف هون بيجي اختلاف. قلت لي اخر سؤال، بتصور غطينا كل شيء ما هيك؟ شخصي شوي، ما تصفر دوما. لا دوما، بدنا نحكي عن دوما. ايه 100%. قبل ما تحكيني بس عن اخر مشروع دوما، شو بيجيب لك هيدا المهرجان؟ يعني فرح معنوي، مصاري ما عم بيجيب لك؟ مصاري ليش نحن عم نجيب له؟ ليش ما عم تسعوا يكون هيدا المهرجان اللي اخر حفله فيه توزيع الجوائز مبهر، مثل المهرجانات اللي بيعملوها اللبنانيه وبيعطوها هيك اسماء وبتمشي سنويا ننطرها، بتكون مبهره ونجوم فنيه بيجيبوهم من برا، بس بسبب المال؟ ولا انتم بدكم يضل بهيدا الليفل الشعبي الشبابي؟ سؤال كتير حلو. قبل كل شيء نحن بنعمل هيدا الفستيفال من على طول بنقولها، هيدا بيجيب لنا لذة، اتس باشن. يعني هيدا نحن بنعملها لان نستلذ بهيدا العمل، شغف. ليه المهرجان ما عم بيكبر كتير؟ هو مادة، يعني قصة مصاري يعني بس يتمول تعملوا يعني حفل كبير. يعني تخيل هلا شو عم نقدر نعمل، ويصير له اسم خاص جورج، تخيل شو عم نقدر نعمل بلا مصاري عن جد. ما في بلا دعم. شباب بعمركم عم تعملوا، صرتوا عاملين، خلينا نذكر، شي 20 صح. مهرجان ما بين باريس لبنان وامريكا. ما هينه يعني، هيدا لوحده انجاز عن جد. بس بيبقى هيدي قصه الابهار يعني بالحفل الاخير. جورج ودع البلد مأساوي طبعا، مأساوي. ونحن كلهم ندفعوا بالدولار عليه. كمان انت جاي على لبنان كرمال 2 بروجي، صح. واحد منهم مهرجان الاندبندنت، صح، لبنانيز اندبندنت فيلم فيستيفال، والثاني مهرجان بدوما، كمان عرض افلام سينمائي، صح. هيدي نفس الشيء، غير افلام، عم نعرض غير افلام بس. نعم. افلام يمكن العالم يلي بدوما رح يحبوها اكثر. انا بدعي الكل السبت والاحد، هيدا السبت والاحد، انه يكون ب3 ساعات السبت عشيه و3 ساعات الاحد عشيه رجعوا فتحوا سينما دوما. رح نكون هونيك، رح نعرض افلام، كل المخرجين رح يكونوا هونيك. يومين يعني هيك بنحضر كم فيلم، بنرجع بنكمل عشاء. فالكل رح يكون هونيك، المخرجين رح يكونوا هونيك. اذا عندنا سؤالات دغري بنحكي مع المخرجين. رح نكون لايف على اليوتيوب شانل تبعنا كمان، يلي ما حيقدر يكون. بدعي الكل يطلعوا. وبشكر هون بلديه دوما وليف لاف دوما يلي هن كمان سعيوا لهيدا البروجكت. وان شاء الله كل سنه نرجع نطلع على دوما، هيدا شيء حلو. بنحب نحن نطلع على المناطق، يعني بيروت عزيزه علينا وبنحبها، بس كمان المناطق، بس كمان القرى لازم يكون فيها صح. هيك مهرجانات طبعا ثقافيه وفنيه. غوتيه، وي ار براود اوف يو، انت والتيم كله اللي معك عن جد. الواحد بيشوف حاله بهيك شباب بلبنان، وان شاء الله لمزيد من التألق وتضلكم بهالخدمه. انا بعدها رساله حقيقه، تاخذ من وقتكم 10 اشهر بالسنه، منا هينه، خصوصا اخر شهر ما بنعمل شيء غير هيدا الشيء. وهيدا بعثت لكم اعمالكم، وبعثت لكم يعني وسائل العيش تبعكم، منا هينه.
فانا بدي اتمنى لكم كل التوفيق لهذا المهرجان، وان Thank شاء you, الله merci بيكون على كتير. قد التطلعات اللي انتم حاطينها ببالكم. هيدي كانت حلقتنا لليوم. بتمنى تقدروا كمان ترجعوا تشوفوا الإعادة 6:30 المساء، 1:30 بعد نص ليل، وأيضا عبر مواقع التواصل الاجتماعي عم تظهر على الشاشة قدامكم، مريم تي في لبنان يوتيوب ومريم تي في لبنان فيسبوك. الله معكم.